السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. ايه رأيكم بقى في القرع العسل الجميل ده؟ يلا بينا نعمل قرع العسل القمر ده. ابتدي بقى اقطعها دلوقتي. بسم الله. انا كده قسمتها نصين زي ما انتم شايفين كده من جوه. بصوا شكلها عامل ازاي. هنشيل بقى كل البذر اللي جواها ده، ننضفها من جوه. بص هي اللقطة خلاص. ابتدي اقشرها اهو زي ما انتم شايفين. عايزه اقول لكم القرع العسل ده من الحاجات الحلوه والمفيده جدا، وطريقته حلوه، وهي من الحلويات يعني الشتويه. يعني لما تلاقي كده، انا كنت ماشيه بجيب حاجات من السوق ولقيتها قدامي، قلت لا لازم اجيبه، لان فعلا القرع العسل فيه فوائد حلوه جدا، وغير ان هو اصلا من الحلويات الجميله، يعني بتاكل في الشتاء جميل. وده بقى شكله بعد ما قشرناه. هنقطعه بقى مكعبات ونحطه في الحله بتاعتنا اللي هنسلقه فيها. هنا بقى ولعنا النار على القرع، وهنحط كوبايه سكر كبيره، ونص كوبايه ميه. انا مش عايزه كده. ونغطيه لحد ما ايه يتسلق. نبتدي نعمل البشاميل. نحط حوالي 5 معالق مثلا كبار زبده. تمام. ونحط زي كميه الزبده دقيق، تكون ايه معلقه هرميه كده مليانه، 5 معالق. شايفين عامله ازاي؟ نقعد كده نقلب علشان الدقيق مع الزبده ياخد تحميصه كده حلوه. شايفين؟ عشان الدقيق ما يبقاش نايم زي ما انتم شايفين كده. وبعدين ننزل بقى ايه باللبن شويه بشويه. بسم الله. عشان ما يكلكعش منك لازم تفككيه الاول، وبعد كده تنزلي ببقيه اللبن. بعد ما فكينا الدقيق بقى بشويه اللبن وبقى كريمي زي ما انتم شايفين، هنحط بقيه كميه اللبن، كيلو لبن. طبعا هنقعد نقلب بقى تقليب مستمر كده، وهنحط نص كوبايه سكر. وهنحط كمان كيس فانيليا. بس كده، مش اكتر من كده. نقعد بقى نقلب لحد ما يتقل معانا البشاميل. بعد ما حطينا اللبن هنحط مغرفتين من الميه بتاعه السلق بتاع الايه السليق بتاع القرع العسل. ونفضل نقلب بقى تقليب مستمر، ما نشيلش ايدينا خالص لغايه ما يطلع. والبشاميل ابتدى يتقل زي ما انتم شايفين. في كمان تركايه انا بحب اعملها قوي في البشاميل بتاع القرع العسل، هتفرق جدا في طعمه. هوريكم ايه التركايه اللي انا هعملها دلوقتي. كده بقى القرع العسل زي ما انتم شايفين كده اتسلق. تهرسيه كده بقى بشوكه بالهراسه، المهم تهرسيه كده زي ما انت شايفه. دي بقى التركايه اللي بتفرق قوي في طعم البشاميل بتاع قرع العسل. حطي معلقه قرع وتقلبي. شايفين؟ هو ده السمك المظبوط للبشاميل. شايفين الروعه؟ بشويه بشاميل على القرع زي ما انتم شايفين، عشان القرع العسل يبقى ايه متطعم كده بالبشاميل، يبقى الطعم في حته تانية خالص، تحفه بجد. يلا بينا بقى على البايركس بتاعنا.
ده شكل قرع العسل بعد ما طلع من الفرن، ريحته حلوة جدا وقلب الدنيا. يلا طريقته بسيطة وسهلة، هاتي قرع عسل واعمليه وان شاء الله طريقتي تعجبك. اسيبكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، مع السلامة.